في اسم يسوع. أخ فيليمون نرجع تاني ناخد فكرة عشان عايزين نرنم مع الغالي الأخ باسم ونهتف ونفرح مع كل أعزائنا المشاهدين. اسم يسوع. آمين. اتفضل، إيه الفكرة الأولى اللي حابب تشاركنا بيها؟ عجز الطبيعة الإنسانية. عجز الطبيعة الإنسانية. عجز الطبيعة الإنسانية. دي أول نقطة نتأمل فيها. حاجة تانية في القصة صحبة مش عافية. أيوة. الحاجة الثالثة الذبيحة الحقيقية، نتوجه للذبيحة الحقيقية. نعم. الحاجة الرابعة المعرفة الاختبارية. والحاجة الخامسة ودي الأخيرة النصيحة النهائية. دول الخمس حاجات اللي احنا بنعمة الله على حسب ما الرب يدينا من وقت هنتحرك فيهم بنعمة الله. أول حاجة عجز الطبيعة الإنسانية. مش عارف الإنسان مش هسميه الخاطئ لكن هسمي الإنسان البعيد عن الرب اللي ما اختبرش الخلاص. نعم. اللي ما اختبرش الخلاص هو عاجز. بالطبيعة هو عاجز. الكتاب بيقول في أشعية 48 آية 8 آية خطيرة، بيقول من البطن سميت عاصيا. أيوة. يعني ده طبيعة الإنسان. مفيش حد النهاردة بعيد عن الرب ينفع معاه محاولات. مفيش محاولات للتهذيب لهذا الشخص. مستحيل تحاول تقول لحد حاول تبطل سجاير، حاول تبطل خطية، اجتهد. أيوة. اصنع صدقة. مستحيل. الكتاب بيقول في أفسس 2 آية خطيرة، بيقول أموات بالذنوب. أيوة. والخطايا. نعم. دي طبيعة الإنسان. أيوة. ده عجز الطبيعة الإنسانية. إيه الحل في ده؟ ايه الحل لواحد بعيد؟ ايه الحل لواحد مش بس بعيد لكن بكل اسف ما عندوش المقدره ان هو يجتهد ان هو مثلا يتغير، ومهما عمل محاولات كل محاولاته يعني فاشله. ايوه. الحل في معجزه، هي معجزه الصليب، ودي هنحكي فيها وهنشارك فيها بنعمه الله مع بعض. المعجزه بتاع الصليب دي او شخص المسيح اللي قدم نفسه كفاره على الصليب، العمل الكفاري ده اخترقني واخترق كل حد اختبر الخلاص، ونتائج الخلاص كانت مذهله لكل حد اختبر هذا الخلاص. روعة. دي الطبيعه. دي النقطه الاولى اللي نفسي الفت النظر فيها لاحباء المشاهدين، ان الطبيعه الانسانيه عاجزه من البدايه للنهايه. شكرا على التوضيح والنقاط، بتاخدنا خطوه خطوه. الرب يكمل. ربي يباركك يا خادم الرب. يعني شيء مضيء في الموضوع. احنا زي ما قال الاخ فيليمون المشهد القصه شكله من بعيد كئيب وحزين ومرض و38 سنه، بس يا على المشهد لما ظهر يسوع. أيوة. لما ظهر في المشهد تغير المشهد، اتقلبت 180 درجه يا جماعه. لما دخل السفينه زي ساعه لما بطرس مشي على الميه وابتدى يغرق والرب انقذه ودخل السفينه، سكنت الريح. صلي قول له يا رب اظهر في مشكلتي، اظهر في بيتي. عشان كده تعالوا نرنم مع الغالي خادم الرب الاخ باسم ابراهيم، واحنا بنمجد شخص المسيح ونقول له مجدا ليك، مجدا لاسمك يا عجيب. شكرا ليك، عملك في حياتنا رهيب. وزي ما قال اخويا فيليمون هو الحل في الصليب. نسجد ليك رافعين رايه الصليب يا عجيب يا ابن الله. هللويا. امين. مجدا ليك، مجدا لاسمك يا عجيب. شكرا ليك، عملك في حياتنا رهيب. نسجد ليك رافعين راية الصليب يا عجيب يا ابن الله. وحدك صانع عجايب وصانع معجزات، ولا حاجة تقوى عليك، ده انت رب القوات. وحدك صانع عجايب وصانع معجزات، ولا حاجة تقوى عليك، ده انت رب القوات. تفتح عينين الأعمى وتقوم الأموات، وتهدي البحر بكلمة يا عجيب يا يسوع. مجدا ليك، مجدا لاسمك يا عجيب. شكرا ليك، عملك في حياتنا رهيب. نسجد ليك رفعين راية الصليب يا عجيب يا ابن الله. احنا بنعلن ايماننا وثقتنا يا رب فيك، وحدك ضامن حياتنا ونعيشها على كفيك. يا راعي نفوسنا الصالح كل اتكالنا عليك، يتبعنا خير ورحمة يا عجيب يا يسوع. مجدا ليك، مجدا لاسمك يا عجيب. عملك في حياتنا رهيب. نسجد ليك رفعين راية الصليب يا عجيب يا ابن الله. تحرر نعم، تشفي نعم نعم، نعلن إيماننا. لا تتغير لا تتأخر، نؤمن بك نؤمن بك. تحرر نعم،
تشفي نعم نعم نعلن إيماننا لا تتغير لا تتأخر نؤمن بك نؤمن بك ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا وتخلص بالتمام ماجدا ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا وتخلص بالتمام. صليها معي. نحن نرفعك ونسبحك فيك أمالنا على حياتنا على أبوابنا دماؤك دماؤك نحن نرفعك ونسبحك فيك أمالنا على حياتنا على أبوابنا دماؤك دماؤك ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا وتخلص بالتمام ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا ماجدا خلصتنا وتخلص بالتمام. امين امين. مجدا خلصتنا مجدا خلصتنا وتخلص بالتمام. بصلي من كل قلبي